الخوت والسلام les amis، وتحياتي لكم كاملين، وتحياتي للقنيطريين والقنيطريات. الخوت، كما كتشوفوا في التصويره، خويا ايوب في واحد الحالة لا يرثى لها، مهرس مسكين من يديه ومن رجليه. بغينا كاملين نتضامنوا معاه الخوت وندعوا له بالشفاء، وخاصو باش يدير الحديدة الخوت. الله يرحم لكم الوالدين الخوت. حنا ماشي كنطالبوا ولا تنسعاو، حنا كقنيطريين كاملين الخوت بغينا نتجمعوا كاملين ونتضامنوا مع خويا ايوب وندعوه معاه بالشفاء، وخاصو واحد البركة باش ناخذوا له الحديدة الخوت. اللي تعرف شي طبيب او طبيبه الخوت، ولا شي واحد اللي هنا في قنيطره، عندنا هنا في السبيطار ديال الزموره الخوت، يتدخل الله يرحم لكم الوالدين باش نعاونوا خويا ايوب، حيت دار واحد l'accident هو خويا محمد، الله يشافيهم بجوج. خويا السيمو تا هو الله يشافيه، وبجوجهم الله يشافيهم في هاد العواشر هادي الخوت. حنا كنتضامنوا كقنيطريين كاملين، بغيناكم تعاونوا ايوب اللي عرفناه دابا حاليا. ايوب خويا خاصو الحديد في رجلو، الله يرحم لكم والدينا الخوت. هاد الفيديو هذا قنيطريين يلا بانوا باش نعرفكم كاملين تتضامنوا، الله يرحم لكم الوالدين. حنا جينا نعاونوا ايوب اللي في التصويره، ها هو كتشوفوه، دعوا معاه بالشفاء كاملين. صافي اخوتي، واللي بغى نمرتو واللي بغى يجي عنده لدارهم اخوتي، راه دارهم راه مرحبا، هو راه ناعس في السبيطار ديال الزموري. صافي اخوتي، سميتو ايوب والكنية ديالو بن موسى. اللي بغى شي حاجة يدخل عندي ال privé، ومرحبا والف مرحبا الخوت. ما تصيفطوا ليا ما نصيفط لكم الخوت. بغيناكم كاملين الخوت تعاونوا مع خويا ايوب، سيروا عنده السبيطار ديال الزموري اللي ولا جديد عندنا هنا في قنيطره. صافي الخوت، بارطاجيو الفيديو الخوت باش يوصل لشي مسؤول او مسؤولة. يلا القنيطريين، يلا القنيطريات، اما نتوما الكاك راه عيقتوا بزاف، راه الناس تضحاو على ودكم تيموتوا، نتوما ديما في الخسارة في الخسارة. حتى علاش تبقاو غاديين هكا صاحبي؟ حشومه صاحبي، راه الناس كتموت وانتوما كتخسروا لنا. ها هو يلا غادي مديبلاسي دير l'accident، يلا دار واحد l'accident، غادي مديبلاسي دير كسيده، وبزاف اصاحبي، راه بزاف اصاحبي، والناس كتموت وانتوما والله تعيقتوا، والله تعيقتوا. انا مازال غنجي لكم فيديوهات، حنا دابا مع خويا ايوب، اما نتوما انا نعطيكم القاصح اللي ما تضامنتش مع خويا ايوب اصاحبي راه فرقه. يلا عيقوا شوية اصاحبي، والله تحماق اصاحبي، انا راه مرت في.